That's an easy one. Welcome back. Our focus sound today is E. E. في ناس طبعا هترتبك أو مش هترتبك confused بالحرف دوت، لأن احنا أساسا في الفونكس العادي بنقول عليها اوكي هنا ما بنقولش عليها بنقول عليها اي، لأن في كلمات معينة لما الحرف ده بيجي فيها بتتنطق ايه الكلمات دي بقى. والكلمات دي طبعا لو انتم متابعين معانا من الاول قلنا عليها كلمات حمراء، او الكلمات اللي هي في الكروت الحمراء اللي هي بتتنطق نطق مختلف عن النطق العادي. الكلمات دي زي كلمة هي اللي هو هي ها، وهنا ما بننطقهاش بننطقها اي ها هي و ما بننطقش بننطقها وي مي. اوكي هي هو، وي نحن، مي تقعد عليا انا، مي شي اللي هي يبقى الحرف هنا الصوت دوت بصوت مختلف عن الصوت العادي. اوكي وبنقول عليه اي. يبقى ديت ساعات بتيجي في كلمات معينة وبننطقها اي. هي وي مي شي بي اللي هو كون اوكي او يكون بي. هي وي مي شي بي. اوكي عشان الناس ما تلخبطش. اوكي يبقى الحرف دوت اوكي الصوت العادي بتاعه اللي هو في الاصوات الانجليش بنقول عليها هنا ما بنقولش بنقول عليها اي. هي وي مي شي بي. تمام. شكرا.